لا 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 انا بخاف بقى من الامينو والمكملات الغذائيه دي ماليش فيهم خالص. يا ابني دي مش مكملات غذائيه. امال دي ايه؟ دي مقبلات غذائيه. يعني ايه؟ مخلل يا راجل. اه يفتح نفسك على اللعب. هيفرق ده؟ ايوه ده ام اصفر ده يجنن. يا بطل خد زيتون مخلل ده بيشرخ لنا العضلات. جمعها. يلا بص بقى الجزر ده، الجزر ده يعمل لنا ريكفري بقى كل كامل.